أمين العثمان. نحن اليوم أقمنا في منبج حملة تواقيع مشان حرية القائد أوجلان، بما أنه هو أنصر المرأة ودافع عن حق المرأة وعطى الحرية للمرأة، فإحنا اليوم نطالب ونفك العزلة عن القائد أوجلان. بدنا نفضل فكر القائد أوجلان وحريتنا صارت حرية كاملة. بدنا نظل نسوي حملات تواقيع ونطلع مسيرات ومظاهرات وأي شيء يفيد القائد، نحن باستعداد مشان نفك العزلة عنه ونحرر قائد أوجلان من عزلته. اسمي محمد الراشد من مدينة منبج. جينا اليوم نوقع مشان القائد عبد الله أوجلان. استفدنا انه لحرية المرأة، استفدنا من المجتمع، تحسن المجتمع بالنسبة للإدارات، كإدارات، ككومينات، كلجان، يعني استفدنا بشكل عام انه حريته هي اللي عطت معنويات للعالم، وهي اللي قدرت تحرر فكرها من هالشيء. ونريد من المجتمع الدولي التدخل لإنهاء العزلة عن القائد عبد الله أوجلان.